صحيت الأم في يوم وبدأت تجهز أولادها عشان صلاة الجمعة مع أبوهم، وأثناء ما كانت بنتها اللي عمرها 7 سنين بتلبس الحجاب سألت أمها وقالت لها هو أنت ليه مش بتروحي معانا المسجد؟ فردت عليها إنها هتقول لهم السبب لما يرجعوا من الصلاة. حصل فعلا وراحوا مع أبوهم، وبعد ما رجعوا من الصلاة وأكلوا مع بعض الغدا الأب راح ومشي على شغله. بعدها على طول بدأت تعرفهم على كل حاجة وإنها مسيحية ومش مسلمة زيهم. ما كانوش مستوعبين هي بتقول إيه في الأول، لحد ما ابنها قال لها إن أصحابه في المدرسة قالوا له ما يلعبش مع مايكل ومينا زمايله في الفصل، ولكن رفض وقال لهم إنه هيلعب معاهم لأنه خاله كمان اسمه مينا. أول ما قال لهم كده أصحابه سابوه ومشيوا وبطلوا يتكلموا ويلعبوا معاه. بعدها بيتر صاحبه طلب منه ما يتكلمش مع أحمد وخالد لأنهم مسلمين. وبعد كلام كتير عن معاناته في مدرسته، الأم اندهشت من كلام ابنها اللي عمره لسه ما وصلش 10 سنين. بعدها على طول الأم اتكلمت معاهم وعرفتهم إنها مش بتروح المسجد لأنها مسيحية ومش مسلمة زيهم، وإنها بتروح الكنيسة وبتصوم صوم العذراء وعيد الميلاد. بعدها بدأوا يفهموا ويسألوا هل المسلم بيتجوز مسيحية رغم اختلاف الأديان؟ وقتها عرفتهم إن ينفع، وبدأت تحكي لهم قصتها مع أبوهم، وإن الحب جمع بينها وبين أبوهم من وهم صغيرين، وإنها اتولدت على إيد أم أبوهم وتربت معاها وحبتها أكتر من ولادها. كانوا ساكنين في نفس البيت وما كانش فيه فرق بين مسلم ومسيحي. من وهم أطفال كان بيغير عليها وبيلعب معاها طول الوقت. الكل كان فاكرهم بيحبوا بعض زي الاخوات لحد ما كبروا ودخلوا الثانوي. وقتها شاف شاب بيعاكسها مسكه وضربه لحد ما راح بيه المستشفى. بعد ايام بدأ يعترف لها بحبه على السلم، كانت مبسوطة قوي وعرفته ان هي بتحبه من وهم اطفال. عدى الوقت وفضلوا بيحبوا بعض لمدة 4 سنين لحد ما قرر ان هو يتقدم لها عشان يخطبها. ما كانش في حد من اهلهم معترض، ولكن الجيران والاقارب كانوا ضدهم في كل حاجة، فالبنت رفضت الموضوع بسبب انها خايفة عليه. بدأت بعدها تتعامل معاه زي أخوها وتعرض عليه بنات كتير عشان يرتبط، منهم الغنية والحلوة، ولكن طول الوقت كان بيرفض، لدرجة ان هو كمان كان عارض عليها شباب ترتبط بيهم، ولكن كانت رافضة الارتباط تماما. بعد فترة عرض عليها الجواز مرة تانية وفعلا وافقت بدون تفكير. بعد الخطوبة قطعوا ناس كتير لفترة، ولكن رجعت الامور زي ما كانت بعد الجواز بفترة. قبل الجواز اهلها كانوا خايفين من المشاكل اللي بعد كده، ولكن الشاب كان بيقدرها وبيحترمها جدا وعمره ما كان بيجبرها على حاجة، بالعكس، لدرجة ان هو كان بيخليها تروح الكنيسة لأداء الصلوات في وقتها. يومها بدأت تعرف ولادها ان مفيش فرق بين مسلم ومسيحي وكلهم مصريين وبيجمعهم الحب. بعدها بوقت رجع جوزها البيت وهو شايل في ايده ورد وحلويات وهدية صغيرة، فاستغربت وسألته عن السبب، فعرفها ان النهاردة ذكرى زواجهم وانها نسيت، ولكن هو ما بينساش اسعد ايام حياته. بلاش دايما نفرق بين معاملتنا مع الناس، مش مهم مسلم ولا مسيحي، المهم الشخص، لان كلنا بشر ومحدش فينا اختار يكون مسلم ولا مسيحي. لو ركزت صح هتلاقي انت اتولدت لقيت اهلك كده فبقيت كده، فلازم نتعامل مع بعض صح ونفتكر حاجة واحدة، اننا كلنا من بلد واحدة وعايشين مع بعض، فلازم نتعامل مع بعض بشكل كويس.